الرحمن الرحيم. أنا طبعا أحب صعود الجبال، وأعمل لي برنامج أسبوعي. عامل برنامج أسبوعي لكل سبت أطلع مثل هذه السفوح الجبال، وأحب مشاركة إخواني في هذه الصعود، وقد شاركت في معظم الجروبات في السلطنة، وكانت مشاركات صراحة. وهذه القمة تبعد عن سطح الأرض حوالي 1000 قدم، ومع العلم أن يوجد بها سلم 600 في العامية رفصة. الهدف من الرحلة يا عزيزي تقوية معنوية الشباب، وزيادة الصحة والعافية، معرفة المناطق السياحية في السلطنة، ورفع معنوية الشباب، وفوائد رياضية ونفسية ومعنوية للشباب. خططنا لهذا الطلعة تقريبا من أسبوع. تجمعنا، درسنا الموضوع، جمعنا الشباب وكذا، فركبنا على طالع من المنطقة هي في ولاية. بدينا خطة الانطلاق الساعة 4، وصلنا على الساعة تقريبا 5:30 كذا تقريبا. يعني بعض المغامرات 400 درج 600 درج، فيها طلعات ونزلات. أنصح جميع هواة المصورين زيارة هذا المكان، لأن هذا المكان صراحة من أجمل الأماكن اللي ركبت يعني اللي طلعت فيها، لأنها طالعة على منطقتين، طالعة على محافظة مسقط، طالعة على بلدان. صراحة أبدع عن مكان، وصف الأجواء استثنائية بشكل عام. والله رحلة ممتعة مع الشباب طبعا. اكتسبنا لياقة واكتسبنا مناطق حلوة، واكتشفنا أن في أشياء جميلة في الرحلة هذه، فيها المتعة وفيها المغامرة واكتشافات حلوة طبعا. أنا أشجع الشباب طبعا أنهم يجوا ويطلعوا مثل هذه الرحلات الجميلة، مثلا يتفقوا جروب واحد ويجوا مع بعض شباب ويطلعوا طلعات، فمناطق حلوة صراحة جبلية. صراحة رحلة جميلة، لونها فيها تعبان لكن صراحة جو ممتع. واشكر الشباب الموجودين جميع الجروب المصورين بالأخص، لأن وصلونا مواقع في أمان ممكن ما عمرنا شفناها، بس صراحة أول مرة أجي هالمكان، بس أنصحكم.